بقول لكم ايه، عيطوا. ديفيد هوكنز في كتاب السماح بالرحيل قال لنا ان في 3 حاجات المشاعر السلبيه اللي عندنا سببها. اول حاجه القمع والكبت، يجيلك الشعور بالخوف من هنا فتكبت مشاعرك وتقول لا انا مش خايف انا اسد، وتفضل تكبت في شعورك لحد ما يكبر وما تعرفش تسيطر عليه. رقم 2 الهروب، لما تحس بقلق من مشكلة حصلالك ما بتفكرش في حلها، لا انت بتهرب منه بالانشغال عنه بأي حاجة تانية، فبالتالي هيسيطر عليك القلق ومشاعر سلبية علشان انت ما واجهتوش. رقم 3 التعبير، بتحكي كتير قوي عن اللي مضايقك، بتحكي مع الناس كلها فيفضل يكبر الشعور جواك طول الوقت، ويا سلام لو اللي قدامك ده موافقك ويقعد يسخنك، يفضل الإحساس ده يكبر جدا جدا ومش هتعرف تتخلص منه بسهولة. طب المفروض أعمل ايه؟ أقول لكم. رقم 1 تفريغ المشاعر، اعترف بالشعور السلبي اللي جواه، ما تقولش لا انا مش فارق معايا، يعني انت حزين ونفسك تعيط عيط، فرغ كل مشاعرك وما تكتمهاش. 2 ابعد عن العقلانية، المشاعر ملهاش اي دعوة بالعقل، ليها دعوة بالقلب. ممكن جدا مشاعرك السلبية دي ما يبقاش ليها اي سبب منطقي، زي الخوف مثلا، ممكن عقلك يرفض ان انت خايف ويفضل يقولك انت خايف من ايه، ده العيال نفسهم مش خايفين، فتفضل تكبت في مشاعرك عشان ما تبقاش عيل ويكبر الخوف جواك. رقم 3 لا للتوقيت، ما تقعدش تقول انا بقالي اسبوع زعلان من الموضوع ده انا بقالي شهر محروق دمي. على فكرة لو الموضوع مش مهم بالنسبة لك ما كنتش زعلت من الاول، ادي لمشاعرك وقتها لحد ما تخلص. رقم 4 التسليم والعلاج، اعترف بالشعور اللي انت حاسس بيه واستسلم له علشان تقدر تتعالج. لو زعلان على العلاقة انتهت اوكي، انت زعلان اعترف، بس اتعرف على ناس جديدة علشان تتعافى. المشاعر السلبية مش بيوديها غير مشاعر ايجابية بدلها. اشغل نفسك بحاجات بتحبها، لو خايف من حاجة دور على حاجة تحسسك بأمان، لو متضايق من ناس انت عايش معاهم اخرج ودور على ناس تانية، دور على حد يقدر يساعدك واحكيله واطمنله وخليه يخفف عنك مشاعرك. كل موقف بتمر بيه بيأثر بالسلب على مشاعرك، بيعلمك ويخلي وعيك لإدراك الأشياء أكبر، وبيسهل عليك السماح بالرحيل. صح ولا إيه؟ قولولي في الكومنت.